اخواتي الرياضيات، اخواني الرياضيين، السلام عليكم. قناة مصر معكم مولاي. اليوم غادي نتكلموا على واحد المباراه، مباراة ولا اروع، مباراة من المباريات اللي حبيت انا واللي عجبتني وبغيت نتكلم لكم عليها. هذه المباراة هذه يعني كانت ديال واحد اللاعب ديالنا كبير بزاف، تبارك الله وصلى على النبي عليه، اللي هو اشرف حكيمي. اشرف حكيمي وباريس سان جيرمان. باريس سان جيرمان اليوم لعبوا ضد مونبوليي. في هذه المباراة هذه يعني كيف تيقولوا يعني انتصروا ب 3-0 على مونبوليي والاحتلال ديالهم الصف الاول في البطوله. بالنسبة للاعب ديالنا كبير اشرف حكيمي، يعني هذه المباراة هذه يعني اش نقول لك، نعيا ما نوصف، نعيا ما نتكلم. تبارك الله عليه، الله يحفظه من العين ديال عباد الله، لان الوليد بكثرة اللي مستوى عالي بزاف، كيفرق في les assists، كيفرق في الكواري، كيفرق في les passes، وكيفرق يعني داكشي العالي. يعني وماشي انا نتكلم على هذه المسالة لانه مغربي، لا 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 لا. اجي تبارك الله وصحابي كيتكلموا عليه والعالم كله كيتكلم عليه بلا. اشرف حكيمي اليوم كان قمة ديال القمم في المباراة ديال اليوم ضد مونبوليي والانتصار ديالهم 3-0. وكيف قلت لكم يعني اشرف حكيمي يعني حاجة فوق الوصف. يعني بالنسبة مباراة مزيانه بالنسبة لباريس سان جيرمان، يعني كانوا يسجلوا اكثر اعداد، يسجلوا اعداد ديال البيوت، يعني ضيعوا واحد العدد ديال البيوت بلا les hors-jeu بلا لا، يعني واحد لا لا، يعني كيف كيقولوا يعني واكلين ديك الفرقه، ما شافوش. وهذا الشيء اللي بان لي هذا النهار معكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.